الحمد لله. ماشي بونو، bonhomme، bonhomme، هذا اسمه bonhomme. ديما مغرب، الحمد لله. وغادي في خاطر الخوازه، وغادي في خاطر الخوازه. ها هي ديال ديوب، ها هي ديال ديوب. بالله الا مت، اقسم بالله الا مت. يا الله سبحانه وتعالى استجب لي الدعوه، والله الا مت بالله. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. الله كبير. ما يمكنش تدعيه، ما يمكنش تدعي الله سبحانه وتعالى في هذا نص الليل. ما يمكنش، ما يمكنش تدعي الله في هذا نص الليل. انا ومغاربه بزاف، وقلت الوالدة عيطت لي، اقسم بالله قلت لها دعي معنا الوالده، قالت لي الله يسهل يا ربي. اقسم بالله، اللهم لك الحمد ولك الشكر، اللهم لك الحمد ولك الشكر. الله ويستاهلوا، والله لا يستحقوا بالله. والله الا بكى ما يضيع بالله. خوت، والله الا عرفت خاصني ندوش مع المنتج. انا مشاني الحال. راه يا صاحبي وخونا ديوب. عيسى ديوب. دوزنا من ال groupe. دوزنا. والرحيمي ربحها، دوزها صحة. صحة. ايه. Bonne nuit. ايه، اخونا بونو جبد الكواري فين ما يكونوا، اخونا وهبي مع سيدي ربي. يا قلبي. ايه، مع سيدي ربي. الدعيوات ديال كانوا خدامين. لا، دعيت من قلبي، شوف، دعيت من قلبي. هذاك هو انت. دعيت من قلبي. أصلاً. ايه، دعيت من قلبي، صافي. تزيرت تزيرت. اللهم لك الحمد. الحمد لله. اللهم لك الحمد. يوم فرحة، يوم فرحة، الحمد لله. يوسف، ان شاء الله مازال مازال غادي نبعد معكم في هذا المونديال. ديوب رجل المقابلة، المغاربة كاملين فرحانين بيك، التعادل ولا رجعنا في الماتش على الشارجة ديوب. عيسى ماشي. مربوحة، ديما المغرب، ديما المغرب. انا والله ماني في شوارع المغرب، انا في تكساس. المغرب ترجع. النصيري. يا اسماعيل، يا اسماعيل، يا اسماعيل، انتم تكتبون التاريخ، انتم تكتبون التاريخ. هكذا يا سعيدة، هكذا يكتبون التاريخ، هكذا تروى الحكاية من جديد. الطاجين المغربي يكسر الطاحونة الهولندية، اي نعم، ويحزن الناس والجهة المعاكسة، والفرح في الرباط والبكي هناك. الف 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 مبروك حق اسود الاطلس، الف مبروك من طنجة للقويرة، الف مبروك من الشرق للغرب، الف مبروك حق المغرب وشعب المغرب ومحبين المغرب، الف مبروك، الف مبروك يا رفعة راس العرب، الف مبروك يا شرف العرب. انتم يا المغرب اللي ترفعون الراس، واللي ما يحب المغرب واللي ما يشجع المغرب فهو مريض نفسيا. هذا راه كاس العالم. هذا المغاربة هاد العام محمرين فيه. سير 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 سير. We're not going home. مكسيكو قلب العاصمة. We're not going home. Come on، من قلب مونتيري هنجيبو qualification، ما تكحوش. الحمد لله. We're not going home. We're here, baby. We're here. علي الراية، والله علي الراية يا مغربي، علي الراية المغربي. يا الله، ده هولندا. ياسين بونو، يسعد البطن اللي حملك ياسين بونو. كل المغرب وكل العرب بتحبك، انقذ المغرب. يا الله، يا الله، تعبت اعصابي. مغربي، انت للدور القادم، للدور ال 16. ارفع راسك، ارفع علمك فوق. لما حد يسألك انت شو، قول انا مغربي، وارفع راسك بالعالي. ديما مغرب. المغرب تأهلت للدور القادم، الحمد لله. والله تستاهل، والله فرحت لكم من كل قلبي، والله تستاهلوا يا ابطال. الف مبروك، مبروك يا ابطال، انتوا ابطال، انتوا بترفعوا الراس، بترفعوا الراس. أجمل لقطة صارت بعد المباراة، المنتخب المغربي يسجد لله شكر على الفوز. والله أجمل لقطة في المباراة، والله العظيم فريق كبير وفريق يستاهل. هم متوكلين على الله، ربي ما حيخيب أملهم، يا رب إن هم يوصلون لين النهائيات. واو، ديما مغرب، واو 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 واو. ولا احساس ولا احساس، ما عرفت ما نقول، ما عرفت ما نقول اصاحبي. ولا مش، الحمد لله، الحمد لله والشكر لله، صافي. Félicitations. Kalina. هناك حراس مرمى وهناك ياسين بونو، هناك حراس مرمى وهناك ياسين بونو، ياسين بونو، ياسين بونو، محمد الوهبي، محمد الوهبي، محمد الوهبي، ياسين بونو ومحمد الوهبي. انا مش هقول اكتر من كده. ياسين بونو ومحمد الوهبي. الله الله. يا الله، ياسين بونو، ياسين بونو ومحمد الوهبي. المجد للعرب وللأفارقة وللمسلمين، وكسبناهم وكسبناهم وحطينا عليهم، وكسبناهم وحطينا عليهم كرويا، وفزنا وفزنا يا عم كومان، فزنا يا عم كومان. ما يمكنش الاخوان، ما يمكنش، ما يمكنش، راه ماتش ديال الاعصاب، راه ما يمكنش، راه جبناها من فم السبع، والله حتى جبناها من فم السبع. شوفوا الشارع، ما تقولوش دابا 5، شوفوا شنو 5 راه وقيلا 4:30. Transport جاي يهز الخدامة، اينا خدامه غتهز، اينا خدامه. شكون هادو اللي غاديين دابا هي الخدمة؟ شكون؟ والله تبقاو فيا قسما بالله، حيت راه ما يمكنش، راه بنادم ما نعش. شوفوا واش هادي 5 الصباح. عيت واخيرا برقينا المغاربة، برقينا المغاربة. والله للتاريخ يا مغاربة، للتاريخ، إلى الأمام يا مغرب، إلى الأمام. أنا بعتذر، أنا بقدم اعتذار للشعب المغربي. كيف توقعت خسارة المغرب اليوم؟ أنا آسف وحقكم علي، أخوكم الصغير وغلط يا جماعة الخير. المغرب أفضل، المغرب أخطر. الشوط الأول، الشوط الثاني، الأشواط الإضافية، لولا القائم ولا كان زمان المباراة انتهت وخلصت للمغرب. ديما مغرب يا جماعة الخير، وألف مبروك لإخواننا المغاربة، وألف مبروك للعرب، وهولندا راحت على السحاسيل. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. شكرا للمنتخب المغربي على هذا التأهل، شكرا على هذه المباراة. لا تتخيلون فخرنا عندما نشاهد منتخب الكرة الشاملة وهو يتابعك وهو يراك كيف تسيطر على الكرة وكيف تستحوذ عليها. نعم ضيعنا فرص، عانينا بعد الهدف الأول للمنتخب الهولندي، لكن المنتخب المغربي عرف كيف يعود، عرف كيف يعود. منتخب يستميت، منتخب يقاتل، والحمد لله والشكر لله. كندا تنتظر في الدور ثم النهائي. المنتخب المغربي يتأهل، يزيح هولندا من طريقه. منتخب عالمي في مباراة عالمية. يا جدعان ده، يا جدعان ده، السيناريو ده، الإثارة دي، وإيه ياسين بونو ده؟ المغرب استحوذ، المغرب فنن، المغرب سيطر، المغرب أبدع، المغرب استحق التأهل. ضربات جزاء لكن كرويا المغرب أفضل بمراحل. الوصول حتى الأشواط الإضافية كان حظا للهولنديين. الوصول بقى لضربات الجزاء كان معجزة للهولنديين. احنا سيطرنا، احنا تألقنا، احنا حطيناهم في حجمهم، في حجمهم الطبيعي. قلت لكم ده فريق مرشح للقب اسمه المغرب بقيادة محمد الوهبي. قلتوا لي بتبالغ وبتجامل. طلع واحد من المرشحين، مش هقول لك طلع class A، طلع class B، ولكن طلع واحد مرشح واثبت ان هو بطل. غادي تدخل، غادي تدخل يا ربي، يا ربي يا ربي. شكون هذا؟ يلا السيباري، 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 خويا، خويا على وجهك السيباري، خويا عطيتينا 3 د الماتش 11. يا رب، يا رب، يا رب، تا انا 11 عزيز عليا خويا، 11 عزيز عليا، يا ربي تنصروا، يا رب تنصروا، يا ربي تنصروا، يا رب. الله. سيدي ربي الله يحفظك. شكرا يا ربي، شكرا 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 شكرا. راهن على المغرب ومستحيل يطلعوك خسران، اقسم بالله العلي العظيم بيستاهلوا يوصلوا نهائي كأس العالم ويحققوا البطولة. منتخبات اوروبا كلها بحطوها بجبتهم الصغيرة. شو هالاداء؟ شو هالمغرب؟ شو هالمتعة؟ شو هالخيال؟ شو هالبونو؟ يا شباب يا شباب، اقسم بالله العظيم انا لما بتتفرج انت ماسك هولندا وحاطهم ورا وحشرهم، بتقول لهم خذوا كرة قدم، تعلموا درس، علمناهم شو يعني كرة قدم. معلم انت اليوم لولا التوفيق ما خاننا حكيمي وصباري والشباب بتضيع كرات، نهينا المباراة احنا اصلا من الاشواط الاصلية، ما وصلنا الاضافي. لكن لما يكون عندك بونو وتوصل ركلات الجزاء بتكون مرتاح مطمن. شو هالجمال يا معلم؟ اقسم بالله اللي بيعرفني ومتابعني بيعرف انه المنتخب العربي الوحيد اللي انا بدعمه هو المغرب، لاني شايف منه كرة قدم جميلة. يا اخي في كرة قدم جميلة، اقسم بالله بترفع الراس. يا سلام. امر يحتذى به، وبتمنى لكم ان شاء الله يا رب نشوف البطولة نرفعها مع بعض ونفرح فيها. وسلموا لي عبونو. السلام عليكم. لقطة المونديال وصلت، لا حد يقول لي هاتريك ميسي، لا حد يقول لي هدفين كريستيانو، لا حد يقول لي هذه لقطة المونديال. تحية تحية لهذا المنتخب العظيم. كل العالم قاعدين يشاهدون المباراة، كل العالم، كأس العالم أكبر حدث في العالم يا إخوان، الكل قاعد يتابع، قاعدين يشوفون هذه اللقطة، قاعدين يشوفون السجود لله يا إخوان، والشكر لله دائما وأبدا قبل كل شيء. التوفيق بيد الله، مهما سويت، مهما اجتهدت، مهما تعبت، التوفيق دائما بيد الله سبحانه. والمنتخب المغربي قاعد يمثل الإسلام بشكل جميل، والله شكل جميل يا إخوان وأسطوري. الله يحفظكم والله يوفقكم، واللهم أعز الإسلام والمسلمين. غتسكنها ان شاء الله، غتسكنها، ساكلها ساكلها ان شاء الله، ساكلها غتسكلها خويا العزيز، سكلها سكلها، انا مزوجه لك، سكلها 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 سكلها. ان شاء الله ماركيها، ان شاء الله غيماركيها السيباري وغنسالينا الفيلم ان شاء الله، غيماركيها السيباري وغنساليو هادشي وغنتأهلوا يا رب يا رب. الحمد لله 11 ساعة ديال المول والعيا وكلشي والليل وكلا ما والو، مرتاحين، ولكن الحمد لله ربحنا. Thank you, thank you so much. Thank you, thank you, thank you. واش عرفتي اش واقع ليا دابا؟ عرفتي ديك اللي كتكون فرحان وكتبغي كلشي يفرح، ترى ما كرهتش ديك كاع جيراني نوض نفيقهم واحد واحد ونقول لهم راه المغرب ربح وتأهل. والله الا ما تعرفش شكال، عرفتي كنت فرحان بغيتي الجامع حتى هو يفرح، الناس باقا ناعسه مساكن. الله اكبر الله اكبر. باقي جزائر جزائر كاوتيا جزائر كاوتيا جزائر كاوتيا جزائر ديما مغرب ديما مغرب. واو ديما مغرب، شا لا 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 لا، ديما مغرب. سلام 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 ليه سلام. واو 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 والمغرب، واو واو، ناري ناري على اجواء، ناري على اجواء. شي واحد من طالع. الغيوان. واو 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 واو، اجواء رهيبه. واو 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 واو. أوه. كيسار رضا. لا لا، سير ليه، سير ليه. يا ربي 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 يا ربي. يا الهي، هذا المنتخب متخصص يا جدعان، متخصص دراما، متخصص دراما، متخصص دراما، متخصص دراما. والله الف مبروك، اقسم بالله من كل قلبي الف مبروك. والله قبل ضربات الجزاء وقبل اي يعني حاجه. قلبك ولا من تيشيرتك؟ والله العظيم، والله العظيم منتخب قبل ما يكسب المباراه كسب احترام الكل. اه والله. وهي دي الكبيره. اه والله. حد كان يتخيل في يوم من الايام ان منتخب عربي افريقي يقف قصاد منتخب من منتخبات الصفوه في اوروبا الوقفه دي؟ والله المغرب. ما حصلش. يا مغرب، يا رافع راسنا، يا مبيض وجهنا، يا غسل سمعتنا. بس اكثر مش هحكي. واجواء احتفاليه لا تتصور، ومنتخب مغربي لا يتصور، والشعب المغربي لا يتصور، وفرحه لا تتصور. ويا ربي اعطيني له قوه، ويا ربي اعطيني له قوه، ويا ربي اعطيني له قوه. Finish، finish، كرة الاخرى. اللهم صل عليك يا رسول الله. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. يلا خويا السيباري، يلا خويا السيباري، يلا خويا السيباري، يلا خويا السيباري. كترات كترات كترات، والله الا كترات. مشى كلشي، مشى كلشي، مشى كلشي. انهيار عصبي، والله شيء انهيار عصبي. وحق الله، وحق الله، ايوا واحد les émotions. الحمد لله اللي كنعيشوا هادشي. وحق الله، والله العظيم، والله العظيم، والله اجاني ت effondr يت انا، سالا ليا كلشي. ما vraiment، vraiment، vraiment. ديما مغرب، ديما مغرب. Mes amis، ما يمكنش اصاحبي، ما يمكنش، ما يمكنش. الطاليان وميلانو ولوطيل ولا كيبان ليا كلشي كحل. باش ما قعدنا البيت حسيت بواحد الظلم وبواحد الغبن. كان ربي كبير، ربي الله عز وجل ديما مع المظلوم، حيت حنا تظلمنا، تظلمنا من جيران السوء، تظلمنا من اللي كانوا غير البارح اصدقاء ديالنا، تظلمنا من استفزازات ديال الهولنديين براسهم، تظلمنا من اشقاء ديالنا وظلمونا وهضروا فينا خيب تسناونا في الدورة. تظلمنا deuxième 7 نقاط، لاعبين مع اللي كيقولوا غدي la coupe، لاعبين معاها. كان ربي كبير، اللهم لك الحمد ولك الشكر. Bravo، bravo عيسى.